أسعد الله مساءكم أحبتي بكل خير. هذا العصير اللي هو عبارة عن قمر الدين وعليه بردقان. يعني بتجيبوا باكيت قمر الدين، بتحطوه، بتقطعوه وبتنقعوه بالمية الدافية عشان يدوب، وبعدها بعد ما يدوب ويصير يعني يقدر الواحد يحركه وتحسي إنه داب، حطوه بالمولينكس أحبتي، وحطوا عليه تقريبا 6 حبات برتقال، اعصروا عليه عشان يتجانسوا مع بعض، وحطوا عليهم كمان 3 معالق سكر كبار، وذوقوا الطعم ما أطيبه. يعني اخلطوا قمر الدين مع البرتقال مع السكر مع كمان مي قبل ما يصير يعني هيك قوامه يكون عصير ينشرب. شوفوا انتو كيف بتقدروا، إذا بتحبوه تقيل أو أخف أو وسط، مثل ما انتو بتحبوا مثل ما انتو بتفضلوا. وهيك كتير كتير طيب، بنصحكم فيه، ببل الريق وبيخفف العطش برمضان. وصحتين وألف عافية. لا تنسوني، دايما بحكي لكم لا تنسوني من الاشتراك والمتابعة، وبحب أشوف تعليقاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.